بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد نبي الأمة ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. يوتيوبر أهلاوي بمليون وش. يوتيوبر أهلاوي مع الرايجة. فاز الأهلي ملك، خسر الأهلي ضعيف. هو دي اللي أنا بشوفه من اليوتيوبر الأهلاوي. حتى اللي على القمة منهم هو نفس الفيلم، هو نفسه اليوتيوبر بيقولك ايه، بيهاجم الكتائب الإلكترونية والمحللين ودول اللي هم عاملين زي الدبان على الشاشات، بيهاجموهم عشانهم بيهاجموا الأهلي ومستوى الأهلي. هما نفسهم بيطالبوا لعيبة الأهلي الفوز ثم الفوز ثم الفوز، لا إما هيبقى انتوا مش عارف، ما انت بتختلف عنهم في ايه؟ انت كده بتختلف عنهم في ايه؟ ما انت كده بتسيب النادي الأهلي برضه، انت تسيب اللعيبة تلعب لعبها عادي. ايه يعني لما نخسر من الزمالك؟ ايه المشكلة؟ صح، هما أرخم من الرخامة وأتلم من التلامة، والكحكة فيديو دي عجبة، بس نتحمل يعني، لأن مش معقولة نفرح احنا على طول وهم على طول هيحزنوا على طول. بس احنا بنطلب من ربنا بس يوم الخسارة دي يعني نقدر نتحملها يعني وننام يعني. ما بعرفش هما بيناموا ازاي، الخسائرهم مستمرة ومتوالية ومتتالية سنوات وسنوات. معرفش بيناموا ازاي دول، وتلاقيهم متشبثين بفريقهم، هيموتوا نفسهم عشانه، رغم ما بيفرحهمش الا فين وفين. حتى في الاعياد بيوكسهم، وبرضه تلاقيهم برضه متشبثين بيه. عين يقول لك عندي في الايه، طب انت عاندني ليه؟ انا مالي، تشجع ولا ما تشجعش؟ انا مالي هني. انا بشجع الفرقه اللي انا بعمل اليها وبحبها، وتسعدني وتفرحنا على طول، وبتساعدني مع منتخب مصر. لعيبه كتير منتخب مصر وفي المنتخبات العربيه، يعني اي فريق عربي واي دولة عربية لما الاهلي بيطلب اي لاعب من هناك بيوافقوا على الاهلي على طول، لانه بيرفع من قيمة المنتخبات عندهم، بيوافقوا على الفور من النادي الاهلي. المهم نسيب اللعيبة تلعب لعبها وتلعب، واحنا اصلا لو جيت تبص يعني اسباب تذبذب المستوى وهكذا وكم ده، في هو عامل واحد بس رئيسي في النتائج، اللي هو التحكيم، سواء كان أجنبي أو مصري. لأن الأجنبي زي المصري، مين اللي بيعاني؟ الأجنبي، المصري اللي هنا. مين اللي بيجيب المصري؟ المصري اللي هنا. انت شفت ماما تدفع انت أعلى فلوس، أعلى